السلام عليكم التلاميذ والتلميذات. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على l'égalité de deux fonctions. On va parler ce qui concerne l'égalité de deux fonctions. Définition numéro 3. On dit que deux fonctions f et g sont égaux si on le même domaine de définition d. Et c'est pour toute x appartient à d, f de x est égal à g de x, et on écrit f est égal à g. نقول أن الدالتان f و g متساويتان إذا كان لهما نفس مجموعة التعريف d، وحيث إذا كان لكل x ينتمي إلى d أن الدالة f de x تساوي g de x، وصورة x بالدالة f هي نفسها نفس صورة x بالدالة g، يعني صورة x بالدالة f و g متساويتان، ونكتب أن f تساوي g. مثال، on a h de x est égal x moins x au carré sur x, et k de x est égal 1 moins x. On a d de h est égal r étoile, tandis que d de k est égal à r. Les deux fonctions n'ont pas même définition, donc ne sont pas égales. عندي جوج ديال الدول، عندي الدالة h هي التعبير ديالها x ناقص x كاري على x، مجموعة التعريف ديالها هي r étoile، دونك x يخالف صفر، و k de x كتساوي واحد ناقص x، هادي حدودية، دونك مجموعة التعريف ديالها غتكون r تخالف r étoile، يعني مجموعة التعريف ديال الدالة ك تخالف مجموعة التعريف ديال الدالة h، إذا هما ليست متساويتان، دونك ne sont pas égaux، يعني ما كيتساواوش. دونك في هذا المثال عندي جوج ديال الدول، on a deux fonctions f بعد f de x est égal à la valeur absolue de x moins 1 et g de x est égal à racine carrée de x au carré moins 2x plus 1. on remarque يعني ممكن كنلاحظوا أن x au carré moins 2x زائد 1 هي متطابقة هامة، هي x moins 1 tout au carré، دونك g de x ممكن نكتبها على شكل متطابقة هامة، دونك الجذر مع او كاري غادي يمشي، دونك داكشي اللي كاين في الداخل اللي غادي نخرجو من اللي غادي نحيد الجذر مع او كاري غادي يمشي، وخصني ندير لا فالور ابسولي حيت معرفتش غادي تكون لا فالور ديال بوزيتيف ولا نيجاتيف، دونك غتساوي اف دو اكس. الا شفنا الا درنا الاف دي اكس التعبير ديالها هو لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1، سيتادير ان جي دي اكس تعبير جي دي اكس هو نيت اف دي اكس، لذلك كنستنتجو ان جي دي اكس هي اف دي اكس، الوغ دي دي اف تيغال دي دو جي، ومن هنا كنستنتجو ان اف كتساوي جي. يعني هذا مثال اخر.